كانت ييشي قد وصلت إلى عالم أبطال الرواية الرومانسية، حيث وجدت نفسها في دور الشريرة. من أجل سلامتها، قررت أن تنأى بنفسها عن الشخصيات الرئيسية للرواية، من كل من الذكور والإناث، بينما تراقب بصمت عالمهم المدرسي. كل يوم، تسخر ييشي في أفكارها من الشخصيات الرئيسية، وتتابع مجريات علاقاتهم وأحداثهم من بعيد. لم يكن من المستغرب أن لشخصية بطل الرواية الذكرى قدرة خاصة، تتمثل في سماع أفكار الآخرين. وبهذه القدرة، استمع إلى كل اللعنات التي حملتها ييشي في سرها، وسجلها في ذاكرته واحدة تلو الأخرى. قال البطل الذكر بصوت بارد: المستقبل طويل، وسأقوم بتحصيل ديونك ببطء. في المقابل، حاولت ييشي تجاهل ما يجري، وقالت وهي تغطي أذنيها: لن نستمع ولا نستمع. سأقرأ السطر من أجل السلام الداخلي.